بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. نواصل حديثنا عن موضوع اللوز، وهو فيه فوائد كثيرة ذكرناها في الأشرطة الماضية، وما زلنا نحاول أن نضيف فوائد مهمة جدا قد نحتاج إليها في لحظة استعجالية وفي ظروف قد تحول بيننا وبين اللجوء إلى الطبيب في كثير من الأحيان، أو ربما قد تكون أمراض عارضة ما يسمى بالأعراض، ولكن هذه الأعراض لا بد من إسكاتها ويعني تسهيل أو الإنقاص من حدتها. ففي معرض المقارنة أو الجمع بين آراء ابن سينا في القانون في الطب وكذلك تذكرة داود الأنطاكي، فنرى هناك مطابقة، وهذه المطابقة نضيف إليها التجربة الشخصية، ليس مجرد كلام عابر أو مجرد حكاية عن كتب قديمة، وإنما هناك دراسة تحليلية لهذه المطابقة. فهؤلاء الناس كانوا فعلا أطباء، ليسوا بمشعوذين ولا بمهرجين فقط. فيقول ابن سينا في القانون حول فائدة اللوز على مستوى الأذن وعلى مستوى السعال في نفس الوقت، وكذلك أذكر على مستوى النوم. فهنا الاستعمال للوز سيكون عن طريقين: طريق الأنف كما سبق وبينا من خلال تقطير زيت اللوز في الأنف للتنويم، وكذلك يعني تليين الخياشيم والحلق وما إلى ذلك. وهذا يؤدي إلى يعني فائدة أخرى لم أذكرها في اللقاء الماضي، ألا وهو أنه يقاوم السعال، فيوقف السعال في الحال عن تجربة. فلكي لا نتيه في الموضوع، يقول ابن سينا في القانون: اللوز جيد لوجع الأذن والدوي، الطنين. اللوز جيد لوجع الأذن والدوي فيها، وخصوصا المر، يعني اللوز المر، ومسحوقا بحاله. إذن ويقول: وإذا غسل الرأس به وبالشراب نقى الرطبة ويجدب النوم. إذن فهناك استعمال خارجي، يغسل من خلال اللوز أو ماء اللوز أو زيت اللوز، خاصة زيت اللوز الذي يقطر، لأن زيت اللوز هو الذي يمكن أن يدخل إلى الأنف وإلى الأذن حتى لا يؤذيها يعني الحشائش وما إلى ذلك. إذن فاللوز جيد لوجع الأذن والدوي فيها، وخصوصا المر. هذا الحكم أو هذا الاستنتاج الذي ذهب إليه ابن سينا سنجده هو نفسه يتحدث عنه داود الأنطاكي في التذكرة. يقول: وصمغ اللوز مسخن ملطف، ودهنه أقوى فيما ذكر. الدهن الزيت، لأن هذيك العصارة هذيك هو لب اللوز، ودهنه أقوى فيما ذكر. ولوز البربر ضرب من البري أو البري مثقب الجوانب، دهنه يفتح الصمم القديم. نقطة مهمة جدا. حينما تحدث الأنطاكي عن فائدة اللوز بالنسبة للأذن، فإن هذا الدهن يقول أنه مفيد جدا في هذا المسألة، لأنه يخفف من
الطنين اللي هو من أصعب الأمراض، وكثير من الأطباء قد يستبعدون علاجه ويردونه إما إلى أسباب عصبية أو أسباب نفسية أو وراثية أو ما إلى ذلك. ولكن هنا يركز الأنطاكي، ويركز مع كلام الأنطاكي على أنه حينما تحدث عن هذا الموضوع ذكر نوعا من اللوز، وهنا يعطينا فكرة حول الصيدلية العالمية وتنوع هذه الصيدلية وتفوق بعض الصيدليات على أخرى، أو بعض المواد الغذائية في أماكن دون أخرى. وذكر من ضمن هذه الأماكن قال ولوز البربر. البربر طبعا هم الأمازيغ في المنطقة شمال أفريقيا، وخاصة في المغرب، لأنه هو يتحدث عن المغرب كثيرا، لأن هناك اللوز في المغرب في منطقة الريف أو في منطقة سوس، وبالأخص في منطقة الريف، لأن الريف حينما نكون مرين عبر الطريق نجد هناك بعض الفلاحين يعرضون يعني أكياسا من اللوز الذي هو ما زال في قشره، وهو كما قال مثقب الجواني يصف القشرة، هي التي تعطي لنا يعني فائدة يعني خصوصية هذه اللوزة. هناك لوز هش يمكن أن تفتته بأصبعك أو بأبسط المسائل، ولكن هذا اللوز المثقب هو من أصلب أنواع اللوز، من أصلب أنواع اللوز. حتى بالحجر في بعض الأحيان قد لا تستطيع أن تكسره، وهذا هو الأهم فيه، لأن بقدر ما كان صلبا بقدر ما كانت قيمته الغذائية والدوائية أكثر، لأنه في هناك يعني سماكة، وهناك كتلة من العناصر المتراكمة والمتشبتة ببعضها، وهذه العناصر تعطي مادة كاملة، مادة قوية غير رخوة، وبالتالي قد تفيد الجسم وتفيد الإنسان حينما يستعمل العلاج. ثم يقول الأنطاكي قال دهن هذا النوع من اللوز يفتح الصمم القديم، يفتح الصمم القديم، يعني حينما يذهب السمع ببعض الأسباب التي قد تكون أسباب عارضية أو أسباب طارئة أو وقع حدث ما أو ما إلى ذلك، أو ضعف عصبي أو ما إلى ذلك، فهنا يؤكد الأنطاكي على أن استعمال هذا النوع من اللوز أو الدهن من اللوز في الأذن يفتح الصمم القديم. وهنا يتوافق الأنطاكي مع ابن سينا في هذه النقطة خاصة، حينما قال نعود إلى ابن سينا قال اللوز جيد لوجع الأذن والدوي فيها وخصوصا المر. إذن هنا نجمع بين رأي الأنطاكي ورأي ابن سينا، فهنا يمكن استعمال النوعين من اللوز طالما أن هذين النوعين يستعملان خارجيا في الغالب، لأن فاعلية اللوز أو الدهن في الأذن ربما تقف عند الصملاخ أو عند غشاء الأذن، أو تؤدي إلى الأذن الوسطى وما إلى ذلك، ولكن بنسب قليلة، لأن قطرة أو قطرتين أو ما إلى ذلك لا تضر الجسد ولا تسبب تسمم. فإذا سواء استعمل اللوز الحلو أو اللوز المر، وابن سينا هذا نظرية ابن سينا يقول وخصوصا المر. ولكن لتفادي هذا الإشكال نحن نحبذ أن يستعمل اللوز الحلو، وخاصة اللوز الذي أشار إليه الأنطاكي وهو لوز البربر أو لوز شمال أفريقيا بصفة عامة، وخاصة لوز المغرب. فقال هو ضرب من البري، وهنا نقطة مهمة، حينما قال البري نتذكر مباشرة منطقة الريف، لأن منطقة الريف ليست سقوية وإنما هي برية، ليس هناك إلا الجبال،
والهواء النقي يعني من أجمل المناطق في المغرب وأوعرها، وبالتالي أنفعها في هذا المجال، خاصة في مجال الأعشاب ومجال المواد الطبيعية يعني الخالصة، من بينها ما يسمى بالهندية التي توجد كثيرا، أو الدلاحية يسمى عندنا في المغرب الهندية الدلاحية، أو يعني التين الشوكي. إذن فاستعمال هذا النوع من اللوز وتقطيره أو عصره وتوظيفه في الأذن يفيد كثيرا، على الأقل إذا لم يزل الصمم القديم كما قال الأنطاكي، فإنه كما قال ابن سينا: اللوز جيد لوجع الأذن والدوي فيها. ومن المستحسن أن يستعمل هذا الدهن وهو مدفئا، أي مسخن تسخينا يعني قليل من التسخين، حتى يكون أسهل للتمثل والامتصاص من طرف الأذن والسريان داخل الجسد. أكتفي بهذا ثم نواصل حديثنا عن هذا الموضوع، موضوع اللوز. ما زالت فوائد أخرى سنضيفها إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.